هذه القصة موجهة إليك أنت. أكمل القصة حتى تصدق ما أقول. في قرية صغيرة تقع بين الجبال، عاش خزاف يدعى سليم، رجل بسيط لكنه شديد الدقة في عمله، يملك عينا خبيرة لا تخطئ نوعية الطين، وقلبا شغوفا بالحرفة التي ورثها عن أبيه وجده. كان يقضي أيامه في البحث عن الطين المثالي. وذات صباح، وبينما كان يحفر في أرض بعيدة عن القرية، ارتطمت يده بشيء صلب تحت التراب. أزاح الغبار بحذر، فإذا به يرى ماسة حمراء تتوهج كجمرة حية، ينبعث منها نور خافت كأنها تنبض بالحياة. وقف مذهولا يتأملها، وكأنها قطعة من قلب الأرض لم يرى مثلها قط. عاد سليم إلى قريته يحمل الماسة في كيس صغير من القماش، وتوجه إلى تاجر المجوهرات الوحيد في السوق، رجل يدعى بدر، عرف بخبرته الطويلة في الأحجار الكريمة. وما إن أخرجها أمامه حتى شهق التاجر وقال: يا رجل، هذه ليست مجرد جوهرة، إنها كنز لا يقدر بثمن، لا أملك ما يكفي لشرائها، بل لا يملك أحد هنا ذلك. اذهب بها إلى قصر الوالي، فهو الوحيد الذي يستطيع أن يقدر قيمتها. امتثل سليم للنصيحة، وشد الرحال إلى المدينة، حيث يقع قصر الوالي وسط الساحات الواسعة والحدائق الغناء. وبعد انتظار طويل أذن له بالدخول، وعندما رأى الوالي الماسة وقف مندهشا يتأملها بصمت، ثم قال: هذه الماسة لا تشترى بالذهب، بل تستحق فرصة أعظم. أنا عاجز عن تقدير ثمنها، ولكني سأمنحك دخولا إلى قاعة الكنوز 6 ساعات كاملة، خذ منها ما تستطيع حمله فهو لك. انبهر سليم وشكر الوالي بحرارة، ثم تبعه الحرس إلى باب ضخم من الحديد، فتحوه أمامه، فانكشفت له قاعة هائلة كأنها عالم آخر. كانت الجدران مرصعة بالياقوت، والأرضية من الرخام الأبيض، وفي كل زاوية كنز لا يصدق، جبال من العملات الذهبية، صناديق من الزمرد والياقوت، تيجان مرصعة باللؤلؤ، مائدة عامرة بأشهى الأطعمة تفوح منها روائح تغري الجائع والنهم، وسرير فاخر من حرير يلفت الأنظار تفوح منه أجود العطور التي تملأ أجواء المكان بسحرها. وقف سليم في وسط القاعة يتأمل كل شيء، ثم قال في نفسه: سآكل أولا، أحتاج إلى طاقة لأحمل كل هذا. لدي 6 ساعات، وقت طويل جدا. جلس إلى المائدة وتذوق من كل صنف حتى امتلأت معدته، وشعر بثقل في جسده. ثم قال: سأرتاح قليلا، ساعة واحدة فقط، ثم أبدأ بجمع الكنوز. استلقى على السرير الفاخر وغرق في نوم عميق كأنما سحر به. وبينما هو نائم، كانت الساعة تمضي دقيقة بعد دقيقة حتى انقضت 6 ساعات. وفجأة دوى صوت الباب وهو يفتح، ودخل الحرس قائلين: انتهى الوقت، عليك المغادرة الآن. قفز سليم من السرير مذعورا، ونظر حوله فلم يجد شيئا في يديه، لا ذهب، لا جوهر، لا شيء. لقد أضاع الفرصة، وانشغل بالراحة والملذات، ونسي الهدف الذي جاء من أجله. خرج من القاعة خالي الوفاض، وعندما عاد إلى الوالي قال له الأخير بأسف: لقد اخترت بنفسك، والفرص لا تنتظر من يتردد. عاد سليم إلى قريته يحمل في قلبه حسرة لا تنسى، فقد خسر الماسة، وخسر الكنوز، وخسر الدرس الذي لم يتعلمه إلا بعد فوات الأوان. العبرة: الفرص الثمينة لا تطرق الباب مرتين، ومن يظن أن الوقت دائما في صفه قد يفاجأ بانقضائه دون أن يشعر. الانشغال بالراحة والملذات قد يغرق الإنسان في غفلة تفقده أعظم ما يمكنه أن يحققه. الحكمة ليست في امتلاك الوقت، بل في استغلاله، والنجاح لا يولد من التردد، بل من المبادرة والوعي بالهدف. دي كانت حكايتنا النهاردة، ولسه في كتير جاي. اعمل لايك لو عجبتك القصة، واشتراك في القناة علشان يوصلك إشعار أول ما ننزل حاجة جديدة. قصصنا مش هتخلص، خليكم معانا. سلام.